بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والعاج والبراق والعلم دافع البلاء والولاء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مسفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلم نور الهدى كحف الورى شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله ياسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع رحمة للعالمين رحمة للعالمين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين
يسلمين